اخر واحد بالنزل ديرم، اكبر كلاوتشي بالمحلة وكذاب اكشر، ما مبقي واحد ما مسوي عليه حلاوة بجدر مزروف. مرة نلعب طابة بحديقة الحيوانات، كان لك الصقيع ابن الصقيع رزوقي ابن ملا احمد، كانت هالطابة كل قوته كان لك تطير. شو صفنت كمل؟ اصدق كذي بدي انتظر خل تنزل الطابة واكمل لك. المهم قول نزلت كان لك توقع ببيت الاسد. الحارس المندر ابن المندر ما رضى يجيبها، الولد خطيه تكدر خاطرهم، تعرف عطله والطوبه صاعده براسهم، انا انقهرت عليهم قلت لهم لا تضوجون راح اروح اجيبها، دا اروح كان لك يقول لي عوبها الطوبه تولف، افتريت عليها هالشكل، قلت له لك 5 سنين ابيع شلغه من باب الشرجي، شطل واحد ما مضيع، عفته وركضت عبرت من فوق السياج، كان لك يصير الاسد قبالي، ابو سبع خزرني، باوعت عليه هالشكل، قلت له ليك تخزر ديرم؟ قال لي شوف ديرم انا ما خايف منك، راح اعطيك اياها هالمرة، بس اذا عبرت مرت اللخ اشقها، قلت له لك 5 سنين ابيع شلغه من باب الشرجي، شطل واحد ما مضيع، انت الشقها ركضت علي هالشكل، انا اضربه بوكس وهو يضربني، انا اضربه بوكس وهو يضربني، انا اضربه بوكس وانتم كل شيء يمشي عليكم، انا اضربه بوكس وهو يضربك. لك شكو على قلبكم متونسين على سوالف ديرم. المهم لا اقول لك ولا تقول لك مشيتها طوبة وحضنتها بيدي الاثنين. يا رب شاي لك مو تدلل، عجبتني هاي فصل لي منها بنطرون واحسب لي منها للواحد يمك الشاي. وين وصلنا؟ وكانت تحضنها في ايديك. كانت تحضنها في ايديك. اي قلت لها صدق كذب بنت الناس، انا لو بالحلال لو ما اسوي شيء. قالت لك ديرهم بس بوسه، قلت لها 5 سنين ابيع شلغه من باب الشرجي، شطل واحد ما مضيع، وانت هيك تقول لي ليه؟ انت مو تحكي على الطوبه؟ تجاب لي بيها بالنص. يا معود طويلة. طويلة شنو؟ السالفة والاسد بده ياكل شلغه من باب الشرجي.